وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير. غادي نشوفوا هنا واحد البروبوزيسيون هي تاع لا بون سيبيريور اي لا بون انفيريور ونشوفوا لي ماكسيموم اي مينيموم. نشوفوا لا بون سيبيريور. أول حاجة بعدا لا بون سيبيريور. المهم ما بون سيبيريور هنا هاد لا بون سيبيريور شنو كتقول؟ مثلا غادي نفترضوا واحد البارتي ا هي من ال بشرط هاد ا نون فيد. ا ديروا غير هنا ا نون فيد. مزيان. هاد بروبوزيسيون كتقول اودي الى بغيت السيبيريور ديال ا مثلا كيساوي واحد الفا راه يكافئ شنو؟ يكافئ انه il existe واحد ام ماشي ام هي الفا. il existe هاد الفا appartient à R tel que quel que soit x appartient à A تولي عندي الفا supérieur ou égal à x. هنا quel que soit epsilon supérieur à 0 il existe x appartient à A tel que alpha moins epsilon inférieur strictement x inférieur ou égal alpha. هذه بالنسبة للسيبيريور. بالنسبة للانفيريور غادي نحطوهم بجوج ومن بعد نقول لكم شنو كاين. بالنسبة للسيبيريور بالنسبة للانفيريور مثلا دو ا égal بيتا équivaut شنو؟ نفس القضية il existe بيتا appartient à R quel que soit x appartient à A بيتا inférieur ou égal à x. حيتاش بيتا تكون هي صغيرة حيتاش عندنا الانفيريور. هنا عاوتاني quel que soit epsilon supérieur à 0 il existe x appartient à A tel que bêta inférieur ou égal à x inférieur à bêta plus epsilon. هنا مزيان. هنا عندنا لا بون سيبيريور لا بون انفيريور. مثلا غادي نفترضوا هذا هو ار. هذا ار بصفة عامة. في الداخل ديال ار المهم هذا فيه اعداد ديال ار. في الداخل ديال ار واحد البارتي كيف ما كانت واحد البارتي. مثلا غادي ناخذ هذه البارتي هي هذه اللي هذه هي ا. هذه هي ا لوسومبل ا اللي خديت. هاد ا فيه ار اعداد في الداخل ياك. فهاد البلاصه شنو حطيت السيبيريور دو ا هو الفا. يعني فين كاين سيبيريور دو الفا؟ راه السيبيريور دو الفا كاين في هاد البلاصه في هاد القنت. حتى عاوتاني انفيريور دو ا كاين بيتا. هذه هي بيتا. في هاد البلاصه كاينه بيتا كاينه بيتا هنا. دابا لو كان غادي يعطيونا المجال غادي يقول لك اودي اختار قول لي السيبيريور د هاد لوسومبل وقول لي الانفيريور. غتاخد اودي السيبيريور هو الفا سيبيريور دو ا هو الفا الانفيريور دو ا هو بيتا يعني اللي صغير كاع. دابا المشكل دابا شنو؟ راه واخا هذا هو السيبيريور راه يقدر هذا يكون يقدر هاد الفا كينتمي لهاد المجال يقدر هاد الفا غادي يكون العكس يعني هادو غيكون هكا. عاوتاني هذا نفس الشيء غادي يكون واحد الانترفال اوفيرت. مزيان. شنو كتقولنا هاد الخاصيه؟ سيبيريور دو الفا il existe الفا appartient R اصلا الفا غادي يكون من R كيل كو سوا اكس ابارتيان ا. كيف ما كاين واحد اكس غادي يكون من في ا يعني اكس اما اكس يكون هنا يكون هنا كيف ما كان اكس صغير ا صغار او يساوي من الفا. هذه هي غير هذه الخاصيه هذيك كنا ديجا كنديروها في لي سويت.
كتقول لك اودي دي سويت الا عندك كيلكو سوا اليكزيست الف مثلا واحد الريال ابارتي كيلكو سوا ان كنا كناخدو ان ابارتي ا كناخدو لي ان صغيره من واحد العدد. ملي كنشوفوا هذه القضيه كنقولوا اودي لي ان هنا كنقولوا اودي لي ان ايماجوري. مثلا هنا دابا هذا لوسوبل ا ايماجوري با الفا يعني مكبور بالفا. راه الفا هو اللي كبير ماشي غتكون ديك العدد اللي قبل. هنا غادي يكون المينوري. المهم ما علينا. دابا هاد المشكل هنا كيلكو سوا ابسيلون تكبر من الزيرو il existe x appartient à الفا ناقص ابسيلون. هنا اصلا تطلع من اكس اصغر ويساوي من الفا. شوف عندك هنا الفا هنا في حالة عندك واحد ابسيلون راه واحد المقدار صغير بزاف. داك ابسيلون هنا راه الا زدتي ابسيلون غادي تجي لك في هذا المجال. ما عندنا ما نديرو بهذا المجال. هنا الا زدتي الفا بلس ابسيلون غادي تجي لك هنا. حنا ما عندنا ما نديرو شي حاجه اللي هي الفا بلس ابسيلون. انا بغيت الفا في هذا المجال يعني هي الفا موا ابسيلون. فديك الفا موا ابسيلون راه هي واحد المجال صغير بزاف. هي الفا موا ابسيلون تو بين الفا راه واحد المجال صغير بزاف. كيقول لك اودي كاين تماك واحد اكس. هذا هو اكس يعني شوف كيلكو سوا ابسيلون تيكون من الزيرو راه il existe اكس كينتمي ديك المجال اللي هو ا. شنو الفا موا ابسيلون راه اصلا قطعا يعني باش ما يتحش في الفا موا ابسيلون اكس محصور بين الفا موا ابسيلون و الفا متفقين. هنا نفس الشيء هذه لوسومبل ا ايمينوري با بيتا هذه باينه. هنا عاوتاني شنو كتقول لك؟ كتقول لك اودي بيتا صغيره من اكس صغير قطعا من بيتا بلس ابسيلون. شوف هذه هي بيتا. هاد بيتا الا درت ليه بيتا ناقص ابسيلون فين غادي تجيني؟ بيتا ناقص ابسيلون تجي هنا بيتا ناقص ابسيلون. وإلا درت ليه بلس غادي تجي ليا هنا مثلا هي بيتا بلس ابسيلون. بيتا بلس ابسيلون راه كاينه تماك واحد اكس مثلا هذا هو الاكس ديالي. شوف كتقول لك اودي il existe x appartient à اللي هي هذه تيلكو اكس محصوره بين بيتا و بيتا بلس ابسيلون. هذا المجال يعني واحد المجال صغير بزاف. غير مثلا ناخذ مثلا في دار ديالنا ناقص جوج خديت مثلا 4 راه ابسيلون تقدر ياخذ لك مثلا 0.01. فين غادي تجيني؟ تجيني هنا مثلا هي 3 شي حاجه. هذه غتولي عندي هي ناقص 1 فاصلة شي حاجه. يعني كاين واحد اكس محصور بين هاد الجوج. هنا هو كاين اكس واحد محصور بين هاد الجوج بالنسبه لا بون سوبيريور تاع هادي وبالنسبه لا بون انفيريور بالنسبه لهادي. هنا غادي نهضر على واحد القضيه اللي هي الماكس والمين. شي مرات في التمارين يقدر يقول لك اعطي لي الماكس ديال ا والمين ديالو. باش ما يمكنش غادي تهضر على الماكس الا ما عندكش هاد سوبيريور و انفيريور. الماكس هو المين يعني هذه بالنسبه للماكس وهذه بالنسبه للمين. الا بغيت مثلا الماكس ديال ا هي ال راه نورمالمون خص يكون عندك سوبيريور ديال ا اللي هي ال وديك ام ابارتي ا. اول حاجه بعدا الا عندك سوبيريور دو ا ايكال ام عندك ام ابارتي ا الو عندك الماكس ديال ا هو ام. مثلا نفترضوا واحد لوسومبل سوبيريور دو ا لقيت مثلا 3 مزيان لقيت 3 ولكن واش ديك 3 كتنتمي ل ا؟ الا كانت كتنتمي راه عندنا اي ماشي او اي. الا كانت 3 كتنتمي ديك لوسومبل راه الماكس ديالها هو ديك 3. ولكن الا ما لقيتش ديك 3 ما كتنتميش ديك لوسومبل ما تما ندير. هنا من بعد غادي نشوفوا كيفاش غادي ديمونطريو عليها. بالنسبه للديمونستراسيون حيتاش غادي نشوفوا واحد المثال غادي نشوفوا هاد السوبيريور ونشوفوا هاد الماكس. بالنسبه للانفيريور نفس الشيء عاوتاني. الا عندك انفيريور دو ا ايكال بوتيت ام مثلا
وعندك ديك بوتيت ام هي ابارتي من الصوب الأ. الو المينورون ديال أ اللي هو هي ام. وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. الا كانت شي حاجه ديروها في الكومنتير، مرحبا بكم. وغادي نشوفوا من بعد غادي نشوفوا واحد اكزرسيس اللي متعلق بالسيبيريور والانفيريور والماكس والمين. تهلاو.